حرب 67 دي ما كانتش حرب. احنا انضربنا بدون سابق انذار وبدون خطه. وعلى اي حال اللي انا متذكره ان انا كنت في طلعه عمليات في حوالي نص مايو، ورجعت المطار وقالوا لنا حاله طوارئ معلنه 100%. يوم 3 يونيو جالنا مندوب من القياده العامه بنساله ايه الموضوع؟ قال لا لا لا، عاملين مظاهره سياسيه ونودي قوات في سينا. قوات بتخش كده ما حدش يعرف، قائد القوه هناك ما عندوش فكره مين اللي داخل ومين اللي طالع. وبعدين قال لا مفيش اي حاجه، ادوا اجازات. فالناس قالت عاوزين ننزل، قلت لهم نستنى شويه لان اسرائيل اعلنت السداء الاحتياطي، يعني حاجه لازم نحطها في اعتبار. يوم 6 يونيو انا مده ما بنطيرش، قلت ما نطلع نطير نمشي ايدينا شويه، الطيارين بقى لهم مده 15 يوم ولا 20 يوم ما حدش بيطير. فطلعنا الساعه يوم 5 يونيو طلعنا 3 طيارات واخترقنا السحب وطلعنا فوق، ونفاجئ بالكنترول بيقول لي ان المطار بينضرب والرنوي في حفر. قلت له انت بتقول ايه؟ قال لي الرنوي بينضرب. قلت له الرنوي ايه؟ قال لي بتاعنا في حفر، هجموا عطلوا الرنوي. قلت اعمل ايه بقى؟ اتصلت بالجيوش في القياده العامه هناك، قلت له انزل فين؟ الوادي الجديد قصير، اسوان في صواريخ هتضرب، ان ما فيش غير الاقصر. قال له احنا نديك خبر. اتصلت بهم تاني قال له احنا نديك خبر. كنت خلاص انا ماشي بسرعه 1000، نزلت في الاقصر. يا دوبك ما فيش فتره طويله في الاقصر واذا طيارات اسرائيليه جت ضربت، رغم ان المطار مليان بالطيارات، مصر الطيران هناك ضربوا 3 طيارات طبلوف ولعوا. احنا اصبنا بصدمه. الطيارات السلاح بتاعنا رابع، قعدنا حزمة النار. كان الساعة يمكن 11 12. رجعنا ركبنا القطر الساعة 6، وصلنا بني سويف، لقيت الحزن رهيب. طبعا ان الطيارات كلها انضربت، طبلوف هنا وغرب القاهرة كلها، وبعد كده كمان في طيارات مقاتلات انضربت في القناه، والجيش كان بيجري، انضرب ويجري، ما فيش خطه انسحاب ولا اي حاجه، فالضرب كان شغال على الوقت. والمعدات اتدمرت وبتاع، ضرب مفاجاه. وابتدت من امتى؟ من قبل من قبل ما اطلع القاهره. يعني يمكن الساعه 8 ونص 9 الا ربع وعمالين يضربوا، ما جالناش اي خبر. انا طالع 9 وربع، ما عندناش خبر ولا انذار ان في حاجه بتنضرب. ففوجئنا بالفجأة دي. وصلنا الجيش بقى، الجيش انضرب وعندهم انضربت والناس بقت تجري عشان تعدي القناه. وبعدين قلنا ايه؟ مفيش حل واحنا قاعدين مع بعض، لا حل الا ان احنا ننتقم، لان الشعب فقد ثقته في الجيش خالص، لدرجه مفيش حد يقدر يلبس الناس ويمشي في الشارع. احنا قعدنا في المطار حوالي 2 3 ما بنخرجش، ولا حد بيخرج، ولا ضباط في الجيش، كله ده فوضى.